Hey everyone، شلونكم؟ شخباركم؟ مطبخ اسوء رجع لكم اليوم. So راح نسوي اليوم اكثر اكله اني احبها بالنسبة لي وتكون جدا سهله، اللي هي summer rolls، رولات الصيفيه. اتوقع هي اصلها من فيتنام، Vietnamese summer roll. حرفيا عبارة عن rice cake واي خضار عندكم بالبيت، اي خضار. اني عندي خس، فلفل، جزر وخيار، راح احطه بال summer roll وتضيفون اي بروتين عليه، shrimp، قريدس، شنو اسمه؟ قريدس، shrimp، لحم، دجاج، اي توفو، الناس ال vegan، حرفيا اي بروتين تقدرون تضيفونه وتصير وجبة متكاملة للي يريدون يخسرون وزن قبل ما يبلش الصيف. فيلا نبلش. حطيت ال shrimp على المقلاية وراح نضيف البهارات مالتنا. اول شي soy sauce، ماجي على قولة ليسا، هذا اشهر بهارات بتايلاند مثل ما سمعت، fish sauce شوية، وأطيب صلصة بالحياة، أطيب شي بالدنيا، ال oyster sauce. حرفيا ما تطلع من بيتي، أقدر استخدمها ويا أي شي، وشوية ملح وعلى النار. راح نسوي ال peanut sauce، peanut butter، نص ملعقة، soy sauce، راح اسوي على قدي، sriracha، اطيب شي بالحياة. ويلا نسوي ال summer roll مالتنا. راح اسوي giant summer roll، فمحتاجة أربعة، واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة summer rolls، rice papers، بهاي الطريقة، اثنين منا واثنين منا. فأول شي أجيب الماي وأبلل ال rice paper مالتي بهاي الطريقة. ما تتخيلون ال rice paper ايش قد بيه اشياء ووصفات نقدر نسويها بيه. يعني اذا تجيبون rice paper مو بس راح تسوون هاي الوجبة، راح تسوون هواي وجبات وياهن، which is very nice. انا ما احب اشتري شيء وبس استخدمه المرة واحدة، لان اصلا حرام وما له داعي. ف هيجي نصفطهن هنا. اول مرة اسوي summer roll عملاقة، ميتة جوع، وهو هذا راح يكون غداية. اريد اكل زين لان اليوم عندي عشاء جدا مهم صراحة مثل ما قلت لكم. بهالطريقة، وهاي آخر واحدة. يلا بسم الله. By the way، it's very fun to make. إذا تعزمون أصدقائكم وتريدون تسوون الغدا DIY، very nice. مو بس نجي ناكل، هم شوية نتونس، نسوي أشياء حلوة. Okay، بهاي الطريقة خلينا ال rice paper ما مبين، بس انا قاعد اشوفه. اول شيء احط خس بهاي الطريقة، تمام، جزر، حطيت الخيار، راح احط الفلفل، راح احط ال shrimp بهاي الطريقة. كتري من ال shrimp بقى عشان البروتين. ابي اكل. ما ادري شلون يطبخون ال shrimp، دائما عندي مشكلة وياه. Okay، ويلا نسد هاي ال giant summer. دقيقة، توهقت. Okay. Ooh! This is our baby. عجيب. ونقول بسم الله ونقطع ال summer roll مالتنا. يا الله. بهاي الطريقة. So اللفتين، okay، وقعت، مو مشكلة، نرجعها. اللفتين ويا الصلصة مالتنا، وهيج نكون احلى واكشخ غدا بالدنيا. Summer rolls صحية، اذا تبون تخسرون وزن، هاي الاكلة الصحية تجنن.